مرحبا بمحبي الانمي في فيديو جديد. معكم فضيل من قناة المتواضعة فضيل جيجوكو. اليوم سنتحدث عن انمي احدث ضجة كبيرة مؤخرا غير متوقعة، اسمه بلاك كلوفر. هذا الاخير اقتبس من المانجا الخاصة به التي تسلسلت من مجلات شونين جامب الاسبوعية منذ عام 2015، ليعرض اخيرا في التلفزة اليابانية يوم 4 اكتوبر 2017. سيحتوي موسمه الاول على 51 حلقة، أي أن عرضه سيدوم لمدة عام تقريبا. تدور أحداثه في عالم كل سكانه يحتوون على قوة سحرية، لكنها متفاوتة حسب تفاوت طبقي تقريبا. وبطلا فتيان يبلغان من العمر 15 سنة يطمحان لكي يصيرا أباطرة السحر، وهي أعلى مرتبة بعد الملك يمكن للمرء الوصول إليها. إذا كنت لازلت لم تشاهده سأضع رابط حلقاته بالوصف، فبصراحة هو أنمي حماسي يستحق المشاهدة. لن أطيل عليكم في المقدمة، دعونا ندخل في صلب الموضوع. ذكر في هذا الأنمي أنه يحتوي على 3 كتب سحرية أسطورية، واحد منها مشهور جدا لأنه كان ملكا أول إمبراطور السحر، وهو كتاب ورقة النفل الرباعية، والذي أصبح ملكا ليونو أحد أبطال الأنمي. الثاني هو كتاب ورقة النفل الخماسية، وذكر أنه يحتوي على شيطان، وهو كذلك ملك لأصل البطل هو الآخر الأنمي. والكتاب الثالث ذو ورقة النفل الثلاثية. وكما قال الكثير من الشخصيات التي تتحسس القوة السحرية في الأنمي، هو أن يونو يمتلك قوة عظيمة لا مثيل لها، خلاف أصل الوحيد الذي تنعدم به القوة السحرية في عالم لا يمكن العيش فيه بدون القوة. لكنه حصل على كتاب عظيم وغريب في نفس الوقت. طبيعة الكتب السحرية معظمها إن لم نقل كلها خلاف كتاب يونو تكتب في صفحاتها الفارغة تعاويذ جديدة كلما نضج مستعملوها، أو تغير فيه شيء من الأحاسيس، أو تطورت قوتهم النفسية والبدنية. وأظن أن شكل الكتاب يتغير أو يتطور أيضا، لأن كتاب يونو الذي كان ملكا للإمبراطور الأول أيضا مختلفان في الستايل أو الديزاين بين المزوجتين. فعندما كان بملك إمبراطور السحر كانت نقوشه أكثر من وجوده عند يونو. أظن أن هذا يعود لقيمة التطور وكمية التعاويذ التي يحتوي عليها. لذلك أظن أن الكتاب أو الكتب كلما تطورت وزادت تعاويذها كلما كبرت وزادت جماليتها. وبخصوص التعاويذ، نحن نعلم أن تعاويذ كتاب أسطى هي عبارة عن سيف يقطع ويرد السحر، وبالتالي أظن أن أسطى لن يكون لديه تعاويذ سحرية، بس ستكون أسلحة مثل المنجل أو فأس أو شيء من هذا القبيل، قدرتها امتصاص السحر وإعادة تشكيله أو نسخ سحر وتعاويذ العدو أو المنافس. أما بالنسبة للكتاب ورقة النفل الثلاثية فستختلف فيه الآراء، وسيقال أنه عبارة عن مجموعة كتب وليست كتاب واحد، بسبب ظهور العديد من الكتب التي تحتوي على هذا النقش. لكنني أخالفكم الرأي إذا قلت أنه عبارة عن كتاب واحد. وسبب تمسكي بهذا الرأي هو أن حكيم البرج تمنى لجميع المتسابقين هذا الكتاب لعلمه أنه موجود بذلك البرج، وكتاب يونو كذلك لأنه لم ينبهر عند حصول يونو على ذلك الكتاب الأسطوري، وهو الوحيد بالإضافة إلى قائد الفجر الذهبي الذي يعلمان حقيقة كتاب أسطى. لذلك أظن أن البرج كانت مختبئة بها الكتب الثلاث الأسطورية. إلا فلما جاء اللص ريفتشي إلى قرية نائية فقيرة كهذه، وبالضبط إلى البرج ليسرق كتب الفلاحين ضعيفي القوة. وأشك أيضا أن ذلك الكتاب بملك ريفتشي، لأنه عند توزيع كان بملك فتى، لكن عند خروج الفتيان نرى أن هناك شخص آخر يحمل الكتاب ويبتسم ابتسامة مثيرة للشكوك. فأظن أنه لسرق الكتاب من عند صاحبه الأول، وليس هو من عصابة ريفتشي، لأنه عندما مر يحمل الكتاب تحرك ريفتشي بعد سكونه. وسبب قولي أيضا أن الحكيم تمنى للمتسابقين الكتاب هو أن قال في أول ظهور له: أتمنى لكم جميعا الثقة والأمل والحب. وعند تعريف الكتاب قيل أن 3 ورقات تملك أو تمثل الثقة والأمل والحب. كان هذا كل ما لدي. أتمنى أن تشاركونني آراءكم في التعليقات حول تعاويذ أسطى وطبيعة الكتاب ذو ورقة النفل الثلاثية، وأرجو أن تدعموني بزر لايك
وأن تشتركوا إن كنتم جددا بالقناة، وإلى اللقاء في فيديو قادم.